Hi guys، شلونكم؟ طبعا اليوم PK XD دزت ايميل في نص الليل. هذا الايميل يا اصدقائي راح يتعلق عن التحديث القادم بعد ما راح ينتهي تحديث الحيوانات. اشياء جديدة راح تنزل، اشياء مرة مرة نار. فشنو لازم شو تحطون؟ like، تشتركون بالقناة، تفعلون زر الجرس، وشاركوا الفيديو مع أصدقائكم حتى تكبر القناة أكثر وأكثر ونوصل إلى 600 مشترك بأقرب وقت، لأن باقينا بس 3 مشتركين نوصل. فشاركوا الفيديو مع أصدقائكم حتى أسوي لكم حفلة مرة كبيرة، ويلا نبلش. فطبعا الإيميل مرة كبير، يعني كلش كلش كبير، يعني كلش طويل وأشياء بيه wow تجنن. فما ادري بمن ابلش لكم، خلي ابلش لكم من بداية اللعبة. فاول شيء اول oh my god، يعني من الحماس قمت اتشفص. فالمهم طبعا اول شيء راح يكون شكل المدينة اول يعني ما تريدون تطبون للعبة PK XD. فمثل ما تشوفون هاي الصورة، طبعا يا اصدقائي هاي شكل اللعبة. فمنو متحمس لها؟ يعني هو كشكل من البداية wow، يعني كلش wow. فقيم، يعني خلي اقيم، لانه كل التقييم يمكن راح اقيمه 1,000,000، فخلي اقيمه 9. ايه 9، كلش حلو كلش. فيا اصدقائي اذا تنتبهون اشياء جديدة، خلي شوية نكبر الصورة. طبعا يا اصدقائي اذا تنتبهون انه اكو حيوان جديد اللي هي هاي الفراشة، بس فراشة كلش ضخمة. okay، فمثل ما تشوفوا فراشة cute، so cute، I like it. فطبعا هاي الحيوان راح ينزلوا وراح ينزلوا لهم حيوان اخر بعد هذا. okay، فانتوا كتبوا لي شقد تقيمون الصورة. انا قيمتها مثل ما قلت لكم 9. وايضا اذا ننتبه لي ورا انه اكو لعبة جديدة، فهاي اللعبة راح يضيفوها بدال لعبة شو بس فراح يضيفوها بدل Pet Run. يعني بس ما مبين يعني انه شنو اسمها، بس خلي احاول. okay، فهاي اللعبة راح ينزلوها، بس شنو فكرتها؟ شنو هاي؟ اصبروا لي شوي، اصبروا لي بس ثواني، خلي اشوفكم الصورة الثانية ويانا اللي هي هاي الصورة راح تكون شكل مدينة الروبوتات. هاي الصورة مثل ما تشوفون، طبعا الروبوت ملبسي قبعة العيد الميلاد، وملبسي اشكال والوان، اشكال والوان صدق، يعني هي اشكال والوان. فالمهم هذني راح يرجعوه. oh my god، قمت اجفص. فالمهم شكل المدينة، ويعني همينة بنفس الوقت الغيوم بيهن sprinkles. okay، هذني اذا ما تعرفون هذني يستخدموهن الى تزيين الكيكة او هيجي شي. وها صدق نسيت اقول لكم، الايميل هالمرة مو جوسو جيل، اللي طبعا انه جوسو جيل دائما هي تدزلنا الايميلات، بس هالمرة الايميل من ال admin، وال admin حب يفرحنا و راح ينزلوا اشياء جديدة، فحب يفرحنا. المهم ف yep يا اصدقائي، هيك شكل مدينة الروبوتات، هيك راح تكون شكلها، يعني عادية. okay، يعني okay، يعني مجرد انه ملبسينه، فقيمها 6 من 10، يعني it's okay، it's okay، okay. فالمهم هاي الصورة اللي ويانا، وهسه ننتقل على الصورة اللي بعدها او الخبر اللي بعد. فيا اصدقائي، يعني انا قلت انه تحديث عيد الميلاد اللعبة الرابع، اعتقد ما قلت. فالمهم هو عيد ميلاد اللعبة الرابع اللي هو يصادف 1/9. okay، فخلي اشوفكم الصورة اللي بعدها، اللي هي انا اصلا جيت للمدينة ودا اصور لكم، اللي هو راح يتغير البرج. wow. فهاي الصورة مثل ما تشوفون، طبعا يا اصدقائي هاي الصورة اذا تنتبهون انه بدل هذا اللي يده، okay شوفوا يدة اللعبة وهيك شي. فالمهم بدل حاطين كيكة ورقم 4، يعني اللعبة صار 4، يعني اللعبة صار عمرها 4 سنوات. Oh my God، اللعبة صار عمرها 4 سنوات. لا لا، اخاف 4 اشهر. لا لا، okay، خلاص خلاص. المهم صار عمر اللعبة 4، لا خلاص، يلا كافي كافي كافي. المهم كافي. Oh my God، فالمهم حاطين كيكة، وايضا خلي شوية ننتبه على هذولا. هذولا لابسين ملابس جديدة، بس اصبروا لي شوية شوية، خلي اشوفكم صورة صورة. شبيكم مستعجلين يا اخي؟ المهم يا اصدقائي، راح يرجعوا هذا شكل البرج اللي راح يكون للعبة. فاذا تسألون انه شوكت ينزل التحديث، انه اذا احنا ننتبه جميع تحديثات PK XD يوم الخميس، فاحتمال يرجع يصير يوم الخميس ينزل التحديث. فعلى ما اعتقد هيك، يعني ما ادري، بس لانه جميع تحديثات PK XD يوم الخميس، فاحتمال يمكن يوم الخميس او غير يوم، ما ادري، ما قالوا، بس it's okay. وطبعا هسه خلينا ننتقل على الخبر اللي بعده او الصورة اللي بعدها. Okay، طبعا اذا تنتبهون انه اني لبست ملابس تبع بتحديث عيد الميلاد، بس هذا لبسته تحديث عيد الميلاد الاول، okay. مع العلم انه انا ما ملحقة على تحديث عيد ميلاد الاول، بس يعني okay، غلسوا غلسوا. المهم انه انا بحساب ملحقة، okay. فالمهم لبست لكم القبعة ولبست لكم هذه ولبست لكم التنورة اللي هي والحذاء اصلا ما لهن علاقة، بس وحطيت ال AR لان هيك لونها بنفسجية. المهم طبعا يا اصدقائي همات راح يضيفوا. ويا أصدقائي، يعني عبالكم إنه نسيت هذا المكان الجميل الرائع؟ لا، ما نسيت طبعا. طبعا يا أصدقائي، الصورة اللي بعدها اللي هي صورة هوليكوبتر وياها هذني الاثنين بنات. خليني اشوفكم هاي الصورة مثل ما تشوفون. طبعا هاي شنو فكرتها؟ شكو شكو. المهم يا اصدقائي، اكو طيارة اللي هي هليكوبتر، بس اكو بنات اللي شنو فايدتهن؟ شنو هذني؟ يمكن اذا نفوز يعني مرتبة اولى او مرتبة ثانية، بس انه ما افتهم شنو، يعني شنو هاي؟ يعني لا هي fashion star، بس انه هي ملابسه، لا ملابسه وملابسه، لابسة لبس وكذا، عبالك يعني لعبة fashion star، اذا تتذكرون او نحكي على تحديث fashion star. شنو هاي؟ يعني ما اعرف بصراحة يعني شنو دا يقصدون بهذني البنات الاثنين، بس يمكن يجوز يضيفون ملابس ال LOL يرجعوهم، مع العلم انه انا شاحنة، يعني من شحنت رجعوهن، ليش؟ ما ادري اذا يرجعوهن او لا، مع العلم انه اصلا موجودات هذني البلوز، بس الشعر والهذني مو موجود، okay. ف لعبة همينة جديدة اللي هي لعبة الحلقات، راح يضيفون لعبتين لعبتين، okay. اللعبة الاولى اللي خبرتكم عليها من شوي، واللعبة اللي هي لعبة الحلقات. فانه دائما اي لعبة حلقات يضيفوها لو هنا بهذا المكان او هنا، يعني لو هنا لو هنا. فعلى ما اعتقد انه هنا او جزء هنا، ما اعرف. المهم او جزء هناك يم البرج، ما ادري. فالمهم يا أصدقائي، راح يسوون لعبة ويضيفون لعبة نفس الشي، okay. فتكتبوا لي نسبة حماسكم. هسه ننتقل على الصورة اللي بعدها. أو يا أصدقائي، مثل ما قلت لكم إنه راح يضيفون هليكوبتر وراح يضيفون هليكوبتر، wow. هاي الصورة مثل ما تشوفون الطيارة وبيها أضوية وبيها لونها أسود وجامع، وبنفس الوقت همينة بيها أربع مقاعد، أربع. أول مقعد اللي هو ال pilot اللي يقعد أول شي، يعني الطيار، وثلاث مقاعد تجيب وياها أصدقائك وذني. بس على ما أتوقع إنه بشحن، 100% بشحن، لأن أي طيارة تنزل بشحن عدا طيارة تحديث الصيف، okay. خليني أشوفكم إياها، هاي عداها، okay. بس انه اتوقع يعني بشحن، okay. ان شاء الله تطلع بجواهر، انتو هم ادعوا. خلينا نتوقع بشحن، مو شنو تطلع بجواهر، مستحيل تطلع ب coins، مستحيل. Okay يا اصدقائي، ف yep، راح يضيفون هاي الطيارة. فانتوا كتبوا لي نسبة حماسكم من 10. انا بالنسبة لي 5 من 10. اتوقع 100% بشحن، فعليش دا اتحمس ما اتحمس الى اشياء؟ فانتوا كتبوا لي تشحنون الطيارة او لا. المهم، هسه ننتقل على الصورة اللي بعدها او الخبر اللي. ويا اصدقائي، طبعا راح يضيفون ملابس جديدة. Wow، الملابس تجنن تجنن، يعني هيجي so cool، cute، يعني هيجي ما اعرف. المهم هي cool، okay. خلي اشوفكم هاي الصورة مثل ما تشوفون. طبعا هم ملابس، مسوي ملابس للبنات وملابس للاولاد، بس الاثنيناتهن يعني حلوات، يعني اكيد راح البسهن الاثنينات، يعني so wow، beautiful، okay. ف مثل ما قلت لكم، حيضيفون هذين الملابس، بس لو بجواهر، اللي جواهر الخضر وال coins الصفر. بكل ايميل لازم اعيد، عبالكم انسى؟ لا لا لا، مستحيل مستحيل، عيني، مستحيل مستحيل انسى، okay. ف yep، راح يضيفون هذه الملابس، وتكتبوا لي نسبة حماسكم من 10. وهسه ننتقل على، okay، يا اصدقائي، صورة همينها راح يضيفون ملابس جديدة. خلي شوي، يعني خلي احكي لكم بس على الملابس هسه، تمام؟ راح يضيفون ملابس جديدة، wow، okay. كلمتي شهيرة، الملابس ما احكي لكم، قلب الصغير لا يتحمل على هذني الملابس، جمالهن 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 جمالهن، so cute، okay. هاي الصورة مثل ما تشوفون الملابس، وخاصة بلوزة البنية، تقريبا اللي شاف الصورة الكل راح يحب هاي البلوزة، يعني جي wow. وبنفس الوقت يعني ملابس الأولاد همينة حلوة، بس أكثر شي عجبني ملابس البنت، تجنن تجنن، okay. ف yep يا أصدقائي، وأيضا يعني عبالكم راح تخلصون انه بس ملابس لبنى جايبت لنا بس اثنين؟ لا يعني لا، عبالكم هالبساطة؟ لا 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 لا، جايبت لكم اشياء راح ترجع على PK XD، بس يعني لازم ترجعوا لي ال like. يعني انا مو لكم ملابس، انتم لازم ترجعوا لي like، تحطوا لي لايكات، تشتركوا بالقناة، okay، تعليق حلو مثلكم اللي ما من عندكم. فالملابس اللي راح يرجعوها، يعني طبعا كل عيد ميلاد يرجعون ملابس العيد ميلادات السابقة. هاي الملابس مثل ما تشوفون راح يرجعوهن، وهذني الملابس يعني وال unicorn، بس على العلم انه هو موجود ال unicorn، خليني اشوفكم اياه على ما اعتقد، yep، بس لحظة، بس ثواني، بس ثواني، okay. اليوم حماس، okay. يا هو رجعوا؟ ماكو، هذا شبيه، شبيهة شبيهة، okay. المهم هو هذا شبيهة يعني تقريبا، بس هذا لونه pink طوخ، okay، هذا لونه وردي فاتح. المهم، فهذني الملابس راح يرجعوها. عبالكم بس للبنات؟ لا، هن صار يصير للبنات وللاولاد. ملابس، هذني الملابس مثل ما تشوفون، okay، هذني هم راح يرجعوهن، تمام. بس هذني الملابس موجودات والكل اصلا يريدهن. شوفوا شلون هذا، شوفوا شوفوا شوفوا، okay. هذني الملابس راح يراجعوهن. اذا يعني ما كفتكم الصورة، شوفكم ياها بعد. شوفوا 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 شوفوا، هذا هيك الجنطة تفتر وياكم كانها اضوية وإيجي، وشوفوا ال mask مالته، بس هذا مبين يعني هيجي cute. بح هذا شبيك؟ okay. ف yep يا اصدقائي، راح نرجع لهذني الملابس. هسه ننتقل على الصورة اللي بعدها والخبر اللي بعده. يا اصدقائي، لحقولي، بعد اكو ملابس وراح يرجعون الملابس. يعني انتو ليش؟ تعبت تعبت، okay. بس المهم يعني كل عام وانتم okay، بس لازم تدعموني بلايكات واشتراكات. طبعا يا اصدقائي، همنا راح يضيفون ملابس جديدة، اللي هي هاي الملابس الجديدة. راح يراجعون الملابس. Okay، مثل ما تشوفون، هاي طبعا الدراجة موجودة بجواهر، بس انه قالوا راح يسوون الاشياء اللي راح تنزل راح يسوونها تخفيضات، يعني يجوز 40%، 20%، هيجي تقريبا، okay. فراح يسوونها هيج 15%. المهم قالوا يعني نص السعر، okay. ف yep، هذا الملابس والدراجة همين، ايضا راح يضيفون ملابس جديدة. Wow، يعني قبل شوية مو اقول لكم انه ملابس جديدة؟ Okay، هذين الملابس مثل ما تشوفون، الملابس على الموضة، so wow، يعني wow، يعني ايش قد ما اقول لكم wow، يعني wow. Okay، هذين الملابس اللي راح يضيفوهن. Okay، تمام. فتكتبوا لي بيش تتوقع. انا اتوقع بجواهر، ان شاء الله، ان شاء الله، يعني ان شاء الله تطلع coins. هسه تطلع بشحن النوب، خلي نسكت احسن لنا. Okay، فان شاء الله تطلع بجواهر، ادعوا بجواهر، ان شاء الله تطلع ب coins. Okay، فالمهم يا اصدقائي، وقت يسووها تخفيضات، فانتوا لازم تروحون تجمعون، روحوا جمعوا. بس انا يعني اكيد هذني فلوسي كلهن راح يروحن، كلهن راح يروحن، لانه اتوقع انه الاشياء اللي راح يرجعوها ب coins. ان شاء الله تطلع ب coins، ان شاء الله، يعني ان شاء الله. ف yep يا اصدقائي، تكتبوا لي نسبة حماسكم، او هسه ننتقل على الخبر اللي بعده، اللي هو احلى خبر. واخيرا خلصت الملابس يا اصدقائي. الخبر اللي بعده اللي هو تقريبا يعني النص راح يفرحون، لانه على ما اعتقد انه بشحن. زين، هو شنو بشحن؟ بشحن اللي هو راح يرجعون بدلة ال admin. Wow، بس بدلة ال admin اللي هي تبع تحديث الارشيف، اللي هو بس نقدر انه بس نستأجرها، لا نشحنها لا بجواهر لا ب coins. مستحيل ب coins، يعني مستحيل مستحيل. فراح يرجعون البدلة عمود الكل يقدر يشتريها، بس على ما اعتقد 100% همينة بشحن، اللي هي هاي البدلة مثل ما تشوفون. طبعا هاي البدلة راح يرجعوها او يضيفوها، لان هي اصلا كانت موجودة وراح يرجعوها، بس هالمرة الكل يقدر يشتريها. Okay، وبنفس الوقت همينا الوجه، لانه وجه ال admin ما موجود، همينا جديد بعد. ف yep يا اصدقائي، وتكتبوا لي شنو توقعاتكم، وهسه ننتقل على الخبر اللي بعده. اصدقائي، راح يضيفون LI جديدة. Wow، راح يضيفون LI LI LI. Okay، راح يضيفون LI L L A L. Okay، oh my God. المهم AL راح يضيفوها جديدة مثل ما تشوفون هاي الصورة. هاي LI، يعني انه الكل يقدر يشتريها، بس على ما اعتقد انه جزء بشحن، ما ادري والله شلون. هاي اني لابستها LI هيك تقريبا. فالمهم يا اصدقائي، انه راح يضيفون LI جديدة. فانتوا كتبوا لي نسبة حماسكم من 10، وهسه ننتقل على الصورة اللي بعدها. يا أصدقائي، راح يضيفون حيوان جديد. Wow، هاي الصورة مثل ما تشوفون. طبعا هذا الحيوان اسمه الباندا الأحمر، بس وين الأحمر بالموضوع؟ ماكو شي. أنا إذا أشوفها برتقالية تهمني، لو بس أني لو أني بيع ألوان. المهم يا أصدقائي، الباندا الأحمر اللي حيضيفوه، لو بجواهر لو ب coins ما أدري، أو بشحن ما أدري. وطبعا الخبر أو okay، بس خليني أحكي لكم. Okay، طبعا راح يضيفون هذا الصندوق مثل ما تشوفون، اللي هو من باندا. Okay، اللي هو ضافوا حيوان جديد تبع الباندا وملابس الباندا وهم صندوق الباندا، بس هذا الصندوق يعني بأشياء تخص الباندا. شلون هذني الصناديق؟ لحظة، شو هذني؟ مال كريسماس و مال طابة ومال LOL. المهم هذني الأشياء اللي راح يضيفوهن. وهذني، بس هذا الصندوق ما قالوا عنه شي، لأنه الإيميل راح يصير أكبر من راسي حرفيا. وطبعا هم راح يضيفون، راح يسوون شي wow، انا اكثر شي حبيته، والله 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 اكثر شي حبيته. راح يرجعون صناديق الهدايا. Wow، راح اصيح. Okay، راح يضيفون صناديق الهدايا، اللي هو كان بس تبع تحديث الهالوين، اللي انت تقدر تدز هدية لصديقك او شخص تحبه. اللي قالوا PKZ انه شخص تحبه انت معين تدز له هدية. فالمهم يا اصدقائي، يعني انتو صار فيكم تقدرون ادز لكم هدايا، تدزوا لي هدايا، تبادل الهدايا. Okay، ف yep يا اصدقائي، راح يضيفون هذا الصندوق اللي تدز هدايا، اللي وبس هو ضافوه بتحديث الهالوين وخلاص، وهم راح يرجعوا. فانتو صار دزوا لي هدايا وادز لكم هدايا، بس الوصلة 600 ادز لكم هدايا، okay. ف يا اصدقائي، هم هنا اكو شي، يعني تكتبوا لي نسبة حماسكم من 10. و yep يا اصدقائي، فانتوا كتبوا لي ايش قد حبيتوا التحديث، واهم شي تشتركون بالقناة. ثلاث like، يعني ثلاث مشتركين ما تقدرون توصلوها، والله حرام عليكم. يعني حتى انتو، يعني انتو تفشلوا، يعني ثلاث مشتركين ما بيكم توصلوه، والله فشلة يا اخي. ايش بيكو؟ اشترك اشترك، لا تبخل. يعني هسه انا ابخل عليك بالايميل؟ لا، انت هم لازم ما تبخل. يلا اشترك، يلا يلا، شكو صافر، يلا. المهم يا اصدقائي، خليني اشياء وبس. والله هذا كل الايميل، اتمنى عجبكم. لا تنسوا تشتركوا بالقناة وتفعلوا زر الجرس وشاركوا الفيديو مع اصدقائكم حتى تكبر القناة اكثر واكثر، واشوفكم بالفيديو الجاي. Bye bye.